هل الجواز العراقي مثل الجواز الاماراتي بالمطارات العربية؟ مستحيل. انت طبعا. ناس مسافر، انت فرق رجال مسافر. فرق كبير. الجواز الاماراتي يدخل كل اوروبا على ما اعتقد بدون فيزا اصلا، يمكن يوصل الاول عالميا. كمل، لا كمل كمل. إيه، لا مستحيل طبعا، فرق. فرق؟ فرق كبير، فرق كبير. الجواز الاماراتي يدخل كل اوروبا. المواطن الاماراتي، ماكو مواطن اماراتي قاعد وعنده بيت ايجار، ماكو مواطن اماراتي على ما اعتقد متعذب، ماكو مواطن اماراتي ينتظر رعاية اجتماعية، ماكو مواطن اماراتي يطلب فيزا. انا اليوم اسافر اطلب فيزا. بروح امك انا غلطان؟ لا والله ما غلطان. والله ما غلطان. انت لا، الامارات. انا اريد لكم الخير، افتهموا. والامان الموجود بالامارات ما موجود بامريكا، الامان الموجود بدبي ما موجود بامريكا، ما تقدر تدخل كريستال مستحيل انسى، ما تقدر تدخل شغلات ممنوعة تنسى، انت من المطار مراقب بالكاميرات، تطب لحد ما تطلع، كله مراقب. دولة قوية الامارات. انا اريد شعب محترم، اريد دولة محترمه، مو ذنبي، مو غلطان انا. ان شاء الله يعني العراق يرجع في افضل طبعاً، حالاته طبعاً، والجواز لازم العراقي ان يرجع. شاء الله لا لا يعني يكون جواز قوي. لازم.